فما ركوب على الحدث، فما عنف، ثم تشريح ما صار، ثم عنف، ما ثماش عنف. المطاردة تمت خارج ال périmètre معناها تاع الستاد وصولا الى واد مليان. احد الشهود كان متخبي معناها في شجرة وراء معناها الواد، وسمع الحوار اللي دار، وانه هل انك ما تعرفش تعوم، هذا تم تاكيدها على الاقل من 4 شهور.